مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا اكيد هلا انتم مستغربين ليش انا عم بعمل intro لحالي، لاني اليوم الفيديو غير. اليوم قررت اعمل مقلب استفزاز مو عادي. بما انه عملنا اول مقلب بناية، قررنا انه لازم يكون مقلب اقوى من هيك بكثير. طبعا الشخص المناسب اللي هو كريستين حنعمل فيها مقلب استفزاز اللي هو السرقة. حستعين برفقاتي واخواتي وحخلي نانسي يكون معها خواتم ذهب وتفرجيها اياهم، وفجأة حيختفي واحد ومن دون ما نعرف مين، والكل حيبلش يشك بكريستين وحنبلش استفزاز فيها. بدي منكم انه تركزوا بالفيديو كتير لاني صار شيء حرفيا انا لهلا مو مستوعب اللي صار، فلازم تكونوا مركزين فيه كتير منيح، وخليكم بالفيديو. شوفي هدول. هلا شو الذهب ولا ايش؟ ذهب روسي؟ ذهب، ايه. ذهب. كذابة. 0 قيران. كذابة. بس أنا شراهم من يومين مع بعض، أنا وأحمد من إسامة من عند الصاغ اللي اسمه ابو عبده. لك لا. تتمسخري انت ويا ابو عبده؟ لك عم تتمسخر هي. bro يعني شو هذا؟ انا ما فهمت. هذا ذهب؟ خواتم ذهب، ايش بك؟ شو ما فهمت؟ هالمسر كنتوا عم تاكلوا قبل شوي. ايه. بتعرفي الاحمر صاير ترند؟ والله. مو الاحمر، الخمري. جبت شنطة طاقية، ما ورجيتك اياها؟ يعني شوفي. صح هي؟ وين؟ بس ايش اللون الختايري؟ هو trendy هلا. يا الله بيعقد بيعقد عندك ناس، نفسها. يمكن احلى لون حسي في عالم بالدنيا. انا ما عندي هيك الوان. هاي كيلفن كلاين الحمراء. ليش عم تتباهي؟ ما هو خواتم. انا ليه هدول؟ وين الثاني؟ وين الثاني؟ طلع الثاني. تحت موته هو. انت الحرامي. بلا خلاص هاتون غاليين والله. شو هاتون. حرامي؟ انت حدا لابس ذهب بيقعد بشلفه على الارض وهيك. بلا غلاظة، قوموا طلعوا الخاتم يلا. لك عن جد بتحكي؟ قومي. طلعي، وين نقوم؟ لك عن جد. بتوع تحت اشبه. لك انا شفته هون اخر شيء. هون هون. ما بعرف شلون شافته تحتي، ما عم بفهم. قومي لا كريستين. انا مو تحت قصدي. قوم يا زلمة بعدين اطلع. اخر شيء بايدك. حطيتها اياها انا. انتوا ليه عم تاكلوا هوا؟ دوروا على الخاتم، ايش بكم؟ ايش عم تحكوا مع بعضكم؟ ليه؟ هلا كانوا اثنين. هي اخذتهم من دور دور تحت، والله حطيتها. دور تحت. معي قدامك، حطيته هون على لك ايه بس الجنب. يا عمري بتعرفي انه نحن يعني بنحط الشغلات وهيك حطيناها. طلعي جنبك. والله يعني قصدك بتحب تحكي؟ طلعي جنبك جنبك، طلعي على اليسار. انا هلا جيت دورت جنبك، اكيد ما بقول لك انت. يا شامك لو هون كنا شفناه. قصده لما لبستيهم بركي وقع جنبك او شيء يا هيك. اخي انا اعطيتها اياهم، انت ليش مصر انه هن نضلوا معي؟ والله لا، كنت قاعد محل ناسي عم طلع ايدك عم شفتهم بس. موتوا خلص. يا طيب وبعدين؟ بعدين انا رجعت لها اياهم. لا هي قالت هون، لا، فانا بس عم لها يعني وين شفتهم بس. طبعا كريستين وقفي هون شوي. لك يا bro انتوا يعني لانه مو طبيعي، وين اقوم يعني؟ وين بدي يكون هنيك الملك؟ طب ما انا جاي عم ندور ورا الكنبايه، انت باين انت الوضع عليك، حدا حكى معك؟ حدا حكى معك؟ حدا قال لك انه انت؟ حدا قال لك انه يا انت؟ حبيبتي انا ما اعطيتك اياهم. لا ما فكر برا، لا ما تعطيني شيء. بقول لك قومي انت، مو انت بنت فوتي تعالي تعالي فوتي حتى تعرفي تشيلي خلصيني من هذا الصوت. لا اطلع لا، بس- انا ما حكيت. شو لبسي؟ لا تلبسي، انا حيوانه غبية انت الشيء. مين مفكرة حالك؟ انت مين مفكرة حالك؟ انا اللي مريضة نفسية. خلص، مقلب مقلب. بعدي بعدي لا بتصرخي على النور. غبية شيء انت. ادي ادي ادي. شوفي. مقلب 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 مقلب، وقفي. جاي. وقف فوق. مستفزة. خد هاتو الخاتم الفالصو. بس لا عن جد انت كثير قلة ذوق. لا انت قلة ذوق، لا عم تصرخي لا قدامي. بالمزح تشيلي احمد من دون كاميرا، قولي يعني حتى لو مقلب ما تحكي معي. او انت ليك اللي يعني كيف كيف عم عم ترجفي وانا عم برجف حبيبتي. انت عم تعرفي يعني انت لا، لا، بتعرفي بس- انه مقلب انا ما ايه حتى ولو، بس انك قاعدة ما حدا حكى شيء، لا ما حدا حكى شيء، لا لا ما مو حدا طبيعي، هي قعدت عرفت تهاجمني يعني. انت اللي مديتي ايدك. برجف على اساس انا ما عم برجف يعني، انا انت بتعرفي طب عادي يعني. لا انت في بمخك شيء. لا انت اللي في مخك. خلص. لا لا ما ضروري، خلص كان فيديو، ما ضروري طب يلا تحكي شيء احترمي طالع. حالك. انت هذا ما الموضوع. صار شيء، ما صار شيء، خلص ما طب يلا حكيت شيء. احترمي حالك. وقفي هون. كريستين ما صار شيء، ما صار شيء، ايش عملت؟ لا يلا احترمي حالك يلا. شو مرض نفسي لسه ما في غير عم تقولي مرض نفسي. وقفنا لا انت الفيديو. اللي خرسي، انت اللي لا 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 بتخرسي. لا يي بعد. يلا يلا تعي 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 ايه ده تعي ايه فكرتني بعدي. خلص بعد بعد لا تمسكني، اتركني. طب خلص خلص. يلا تعي تعي خوفني، تعي تعي بعد. يا انا بعرف مقلب. هذا مقلب ثاني؟ لا ويزن كيف هيك ماسكني انه طولي بالك على يا يا تضرب مسك ايده ويا يا بس كفو والله بهنيكي حبيبتي والله تمثيلك والله كنت عم بتفرج على الست. انا بعرف اخر واحد مقلب حبيبتي. قلتوا انتوا اغبياء ما حسيتوا حالكم؟ ما عنا. لا قلتوا هلا لا بس ما حدا سمع غيرها. ما بعرف. حطوا فلاش باك تمام لمقطع لما قالوا انه نحن كنا نعمل مقلب فيكم. حكوا انه في مقلب حينعمل فينا. فلاش باك. شوبت شعر إنه النكش. في مقلب فانا عرفت انه رجعوا عملوه قدامنا. طب okay انت بس سمعتي لما بس بس انا وقت الخاتم انا دافعة. 2000 years later. والله تمثيل نانسي بيتك بعرفك من 5 سنين وما بعرفك تمثل هيك. 5 سنين صار لها 8 سنين بعرفها. وهي خلص المقلب، عملوا مقلب بس مو فيني الصراحة لانه انا ذكية. هي كانت قاعدة مثل خنزيره الدرك. بتفرج حابة يتقتلوا قدامي. حابة تشوف ابداعاتنا. حابة اشوف النور بس اللي مشي فيه. المقلب وبهنيكم كلياتكم. اكثر شيء مشوا على احمد، فبتمنى المتابعين يتفرجوا بس على reaction ات احمد اللي بعمري ما شفتها والله. يا احمد مسكين والله يوم انت اللي قمت ترى. حرام عن جد والله، مرضان وعم يركض ورا كل وحده. طولوا بالكم كريستينا. لا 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 لا. بس كفو كريستين عن جد. والله عن جد مثلنا الشغل. بتمنى يكون عجبكم يا جماعة المقلب. قيموا تمثيلنا. بالضبط. صار المقلبين مقلب واحد، فلهيك بتمنى تعملوا يعني rated كثير حلو. لا تنسوا تعملوا like و subscribe وتكتبوا لنا comment ات حلوة منكم لانه حرد عليكم كلياتكم. Bye.